السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا على خير. اليوم بغيت ندير لكم واحد الفيديو خفيف ظريف على المنتوجات ديال ليدل، على la marque ديال سيان. بعد تجربه، يعني راه تقريبا شي 4 شهور وانا مجرباهم. هذا سوا هذا منه هذا، وكاين الزرق، يعني la même chose باش، وهاد les mêmes produits صيفطهم لاختي. باقي ليا واحد الحاجه، غادي نهضر لكم على هذا غسول ديال الوجه. déjà كنت هضرت عليه، ولكن قلت ندير فيديو خاص بهاد la marque. غسول ديال الوجه زوين خفيف، ماشي بحال Effaclar اللي ديما نشكرو ديال La Roche-Posay، ولكن غزال زوين، رخيص زوين، دايرين يمكن تقريبا même pas 3 اورو، يعني 600 ريال ما واصلاش، ولكن الصراحة زوين كيستاهل. ها هو gel lavant exfoliant quotidien pour peau normale et mixte. غتسمحوا لي على يمكن شوية الظلام، حيت انا بوحدي في الدار وكاك علاش كنهضر على خاطري قبل ما تجي بنتي. يعني هذا زوين، سوا هو سوا داك الزرق. كاينين هادو، نهضروا على هذا ديال الليل، هادو ديال النهار. كاين هذا crème de jour hydratation 24 heures nourrissant. هذا زوين حتى هو، عادي عادي الصراحه، كيرطب. هذا راه تسالى ليا. هوب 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 هوب، شوفوها كي داير زوين، كتحسي به خفيف على البشره، خفيف على البشرة وزوين. الصراحة انا كيعجبني، فيه واحد الريحة عاديه، واحد الريحة زوينه، كنحس به كرطب ليا البشرة ديالي. ما دار ليا لا قشور، ما دار ليا لا حبوب، بالعكس ما بقاش هذيك الحبة الشهريه، ما بقات كاع كتجي كاع. ولكن كنتهلا في راسي. تنعاود لكم على واحد التجربة درتها في هاد رمضان ديال Ordinary، الصراحة خطيره. المهم نعاودو، هذا crème de jour خطير زوين، ما نقدرش نقول لكم، يعني الصراحة بحال les marques، جربت les marques يعني غاليين شويه، والله تزوين. كاين هذا بحالو، بغيت نجربو هذا من تسالى ليا، خديت هذا نفس هو crème de jour، هو فيه حتى هو فيه FPS 6. هاي تاع hydratation 24 heures نانا. المهم ديك الهضرة الخاويه العادية ديال كلشي. حتى هو زوين، كنديرو حتى هو la même chose، غير هذاك ابيض وهذا كيخرج زرق عادي. ها هو ديال النهار، كتحسي به، شوف خفيف ودغيا البشرة كتشربو، ها وما كيدير لا. صراحة كنوض الصباح كنغسل وجهي بهذا، كندير في الاول هذا قبل ما ندير هذا. المهم واحد فيهم، شوفوها زوين وكتحسوا بالبشره ديالكم رطبه. نهضر لكم على هذا، هذا حتى هو du jour، هذا خديته مؤخرا. الصراحة حتى هو كنديرو فيه على ما بقيتش عاقلة شحال فيه ديال ال SPF، يمكن فيه 10 ولا مع 8. الصراحة زوين حتى هو، عجبني بزاف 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 بزاف، كنستعملو بزاف. دابا نهار كندير هذا، نهار كندير هذا، نهار كندير هذا، نهار كندير هذا. وكاين هذا بالليل، هذا ديال الليل زوين، انا نوريكم كيفاش داير. الليل ديال الليل كتحسي به قاصح شويه، ولكن شوفوا دغيا كيتشرب. الصراحة كديريه في الرقبة ديالك وفسميتو رخيص الصراحه، داير تقريبا شي 20، نقولوا 600 ريال، 600 ريال. تحت العينين هذا كيرطب تحت العينين، ولكن واش كيحيد les cernes؟ ما كيدير حتى شي حاجه. علاش؟ راه الواحد خصو يبدا من الداخل. مثلا انا عندي السهر بزاف مع بنتي، ما كنعش بكري، ماشي من النوع اللي كندير la sieste بحالي غناكل مثلا وسط الغدا ولا لا. انا من داك النوع اللي حركيه، ما كان ماشي من النوع اللي نعاسه. نعاسي انا هو ديال الليل. يعني كنت مرتاحة راه كنكون مرتاحه، ما كنتش مرتاحة راه كيكون البشرة ديالي كتبان عليها العيا، surtout تحت العينين كيبان منفوخ وكتبان ديك الزروقه. ما عنديش الزروق، يعني عندي داك النفاخ بحال تقول les poches وشوية ديال les cernes. هذا كيرطب، كتحسي بتحت عينيك ارطب، ولكن واش كيحيد؟ ما كيحيد، bien sûr ما غادي يحيد، حيت انا كنسهر. يعني خص شي وحده ما كتسهرش، كتنعس مزيان، تجربو وتقول لينا. اما انا كنسهر، ولكن بالنسبة للرطوبيه كتحسي به رطب. نقول لكم واش زوينين هادو ولا ما زوينينش؟ غنشريهم ونعاود نشريهم ونعاود نشريهم ونعاود نشريهم. تقولوا لي علاش؟ ما داروا لي حبوب، ما داروا لي قشور، ما داروا لي حساسيه، ما فيهم واحد الريحة خفيفه. انا دابا من درت هادوك ريحه خفيفة كتقبليها، شوفوها ما مزيت ما والو. ها شوفوها من يدي غادي يبان لكم ما كاين لا زيوت لا حتى شي حاجه. نشريهم ونعاود نشريهم ونعاود نشريهم ونعاود نشريهم. ورخاص. صراحة على حسب الجيب رخاص زوينين، يعني بالنسبة وحده عاد باغا تبدا ولا سميتو علاش لا. ديال الصباح ديال الليل، ها هادو كلهم عندهم تبارك الله، ومازال عندهم وحدين ديال contre les rides، راه غناخذهم ان شاء الله. داير هذاك شي 80 درهم ولا بحال هكاك، شي 8 اورو 7 اورو. انا خديت دابا غير هادو الرخاص، شي قول 600 لواحد تقريبا بحال هكا، وكل مرة كنمشي كنخطف واحد. صراحة زوينين ونشريهم نعاود نشريهم نعاود نشريهم. بغيت نشارك معكم، ما حدي انا كنشارك معكم هذا، كنت شحال هادي شاركت معكم l'écran solaire ديالي هذا ثلاث ما بقاتش. خديت اليوم هادي، زوينة ولا ما زويناش مازال ما جربتها، ولا جربتها غير بغيت نشوف واش بيضة بزاف ولا لا، ولكن صراحة جاتني زوينة وكتمتص مزيان. مزيانه ولا ما مزياناش غنشاركها ونقول لكم. مع السلامه.